السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي، اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا كلكم بخير وبصحة وسلامة ان شاء الله. النهاردة احنا هنروح مع بعض جولة كده في العصيم. ف... فاحنا بناخدها تمشية في شوارع الرياض. آه، ان شاء الله بإذن الله هنشوف مع بعض كده الاسعار النهارده. طبعا يعتبر اليوم اللي فيه تخفيض. اليوم الاثنين بيبقى دايما العصيم عامل عروض في يوم الاثنين بالذات. فان شاء الله نلاقي فيه عروض كويسة بالنسبة للخضروات والفاكهة واللحوم كل حاجة يعني. احنا دخلنا اهوت العصيم. بنبتدي طبعا بالفاكهة والخضار. بيبقى هنا الليمون يا جماعة بيبقى في حبتين في العرض، بيبقى بريالين. وشفنا الاستفندي. هنا برتقال بسرة ب5.5، جميل جدا صراحة. طبعا الليمون الإيطاليا بيبقى 6.95 يعني 7 ريال. هنا البرتقال ب4.95 يعني 5 ريال. الموز ب4.95 يعني 5 ريال. الرمان ب4.95 برضو 5 ريال. الطماطم 5.95 يعني 6 ريال. الخيار كان ال2 كيلو ب6 ريال. والجزر طبعا اهوت كان ب7 ريال. والفلفل الأحمر ب10 ريال. الفلفل الرومي ب7.5، ده ما كانش فيه عرض طبعا. والبتنجان ب5.95 يعني 6 ريال برضو ما فيش فيه عرض. هنا الكرنب ال2 كيلو ب3 ريال 95 يعني ب4 ريال. الورقة اللي تلاقوها بيضة يا جماعة ما بيبقاش فيها عرض. العرض بيبقى فيه الورقة صفراء. طبعا هنا الزنجبيل ب12.95 13 ريال. القرع العسلي 2 كيلو يعني ب5 ريال. تمام. الثوم ب7 ريال. طبعا الورقيات النعناع والكزبرة والشبت والبقدونس الحبة بريال. هنا الملوخية العلبة دي ب5 ريال. وفي زيها بالظبط كيس برضو ب5 ريال. وده كمان الكيس اهوت نفسه بالظبط 5 ريال. طبعا هنا في الأطباق، طبق كوسة وطبق فلفل مشكل. طبق اهوت الكوسة اهيت. خلاص. ما بجيبش منها طبيعي. هنا الأناناس أو الشهد كان ب4 ريال. والمانجا هنا كانت ب7.95 يعني 8 ريال. بس المانجا كانت ناشفة جدا بصراحة، ما جبتش منها. وما جبتش من الشهد برضو. التفاح هنا كان ب7 ريال اهوت. والتفاح الأخضر كان ب ب10 ريال ما فيهوش عرض. ده الأمريكاني ب8 ريال ما فيهوش عرض. ده التفاح المصري تقريبا ب7 ريال. ندخل بقى على الجوافة. هنا كانت ب13 ريال العلبة ديت ب13 ريال. الخوخ 6.5. خوخ سكري ب9. أناناس طبعا ب7.5. هنا العنب الأسود ب12 يعني 13 ريال. العنب الأبيض ب13 ريال. العنب الأحمر ده 2 كيلو ب12 ريال. أنا جبت منه كان زي السكر. ده جريب فروت ب5 ريال. اجري وانا فوت طبعا يعني. المهم فلفل ب12. كوسة ب8 ريال.
فلفل احمر ب7 برضو، بس انا بفضل طبعا ان انتوا تشتروا اللي هو بالكيلو، بيبقى طبعا دي كوسه يعني جاهزه للحشو على طول، ما بجيبش منها عشان اكون صادقه معاكم. انا بجيبها خضرة كده، وانا بنفسي انا احشيها انا، يعني اقورها انا واغسلها كويس الكلام ده يعني. طبعا البلح هنا جميل جدا، ب5 ريال بصراحة. سكر كمثرى، انا ما رضيتش اجيبها صراحة، يعني ما حبيتهاش، يعني حاسة ان هي عاملة زي البلاستيك كده، فانا ما حبيتهاش. 2 كيلو كانوا ب13 ريال. هنا الكمثرى العادية طبعا بتاعتنا ب10 ريال. هنا بقى يا جماعة هندخل على قسم اللحوم. أول حاجة هنا لحم باكستاني مبرد ب30 بدل 36. في لحم برازيلي ب35. في لحم غنم بالعظم ب46 بدل 64. ولحم تيس بالعظم ب46 بدل 64. وفي لحم حاشي بالعظم ب26 بدل 48. في ستيك بلدي ب55 بدل 75 ريال. وفي لحم عجل بلدي بالعظم 39 بدل 60 ريال. في آخر حاجة لحم عجل بلدي برضو بدون عظم ب45 بدل 75 ريال. عروض كويسة جدا على اللحوم على فكرة يا جماعة. واللي أنا مجرباه اللي هو اللحم العجل البلدي، ده اللي أنا بجيبه من كل اللحوم دي كلها صراحة يعني. هنخش بقى هنا على الأجبان. طبعا هنا الأسعار واضحة أكتر من اللحوم، فأنا هسيبكم تتفرجوا على الأجبان وتشوفوا الأسعار اللي فيها زي ما انتوا عايزين. هنا بقى في يا جماعة هنا اللانشون والمرتديلا. في أنواع كتير طبعا. في بيبي، وفي فلة، في حلواني. بصراحة أنا بحب بيبي كويس قوي، أنا جربتها وفلة كانت حلوة جدا برضه. هنا أسعار الترشي مصري طبعا مشكل خلاص. وفي طبعا خيار لوحده، في ليمون لوحده، وفي فلفل مقطع كده لوحده طبعا. بس الحاجات دي أنا ما جربتهاش صراحة، يعني أنا بجيب زيتون وبجيب ترشي مشكل بس. هو الأسعار. هنا في عرض على الزيتون. هو هنا ما فيش طبعا عرض. اتفقنا ان الورقة البيضاء دي ما بيكونش فيها يعني تخفيض خالص. هو العرض بيبقى على الورقة الصفراء بس. نخش بقى يا جماعة ندخل على الرز.
هنشوف اسعاره ايه. هنا الورقه البيضاء اتفقنا ان هي معلهاش اي عرض. ده رز هندي، مزه هندي، ده 10 كيلو ب90 ريال. تمام. هنا برضو في سمايت اهو، سعره 82 ريال 10 كيلو. تمام. هنا الورقة الصفراء فيها عرض طبعا، ده 27.95 يعني 28 ريال. اسمه ابو بنت. تمام كده. طبعا انا معرفوش الرز ده، ما جبتوش قبل كده. ده ده باكتساب بقى. خلاص ده باكتساب. هو اسمه رز النجوم البيضاء. ده ب25 باكتساب، 25 ريال باكتساب. هو 5 كيلو اولا، خلاص، بدل 40 ريال. خلاص. هنا في رز اللي هو الرز اللي هو اسمه ايه، حالي، ب31 ريال 5 كيلو. ندخل بقى على الايه، البقوليات. تمام. آه في هنا طبعا ايه، زي ما انتوا عايزين بقى. في عدس، خلاص، بيتباع بالكيلو بالنص وبالربع زي ما انتوا عايزين. في ترمس، في فول اهوت طبعا، في فشار، حمص، وفي طبعا شمر، وفي ينسون، وفي كراوية وسمسم. في مكسرات طبعا. خلاص. طبعا انتوا بتجيبوا زي ما انتوا عايزين، عايزين نص، عايزين كيلو، عايزين ربع، عايزين تمن، اللي انتوا عايزينه. طبعا هو بيوزن لكم بالميزان وبتاخدوه زي ما انتوا عايزين، يعني على حسب احتياجاتكم. تمام. اخوات انا سايبه لكم الاسعار تشوفوها. في كل المكسرات، وفي توابل، في فلفل، في كمون، في كزبره، في كل حاجه يعني. وبالنسبه للاسعار عموما في الرياض او في السعوديه، بتبقى في اسعار متوسطه، اسعار غاليه، في اسعار رخيصه. الاسعار الرخيصه دايما اعرف ان بتبقى الخضار بالذات بيبقى في السوق. يعني اي سوق خضار هتعرفي تشتري احسن وارخص. اي هايبر او سوبر ماركت كبير بيبقى الاسعار فيه زي ما انت شايفه دي، بتبقى العروض فيه. فبالنسبه للخضار هتشتريه من السوق هيبقى احسن. بالنسبه طبعا للسمنه، للجبنه وللزيوت والحاجات دي لازم تشتريها من هايبر. هيكون برضو فيها عروض. استني اليوم اللي فيه العرض، هتلاقي فيه اسعار كويسه جدا. ندخل هنا بقى على الزيوت. دي اسعار الزيوت اهي، زي ما انتم شايفين الاسعار. زي ما انتم شايفين الاسعار فوق هنا 16 ونص يعني 17 ريال. هنا بيبقى 3 ازاز مع بعض يا جماعه، ديت اهي، بيبقى ب38 ريال. ادي زيت النخيل ب13 ريال اهوت. هنا صني ب13، شروق 26، ده بيبقى لتر ونص. خلاص. زي ما انتم شايفين الاسعار بصوا زي ما انتم عايزين تلاقوا، الغالي والرخيص والمتوسط. فاهمين ازاي؟ هنا طبعا ب11 ريال زيت حالي، بيبقى كويس جدا على فكرة. وفي ايام على فكرة بيكون فيها اسعار الزيت ب9 ريال. ده بقى المجمدات طبعا، دي فراخ مجمدة. تمام. يعني انا بفضل يا بنات ان انت تشتري، ان شاء الله ما تيجي بالسلامه، تشتري المبرد، بيبقى احسن بكتير. المبرد يعني ايه؟ المبرد بيبقى لسه طازه، بيبقى مجرد ان هو محطوط في التلاجة، مش مجمد. فبيبقى عمايله او طعمه بيبقى احسن بكتير يعني من المتلج ده. في فقيه وفي داري وفي سادية طبعا.
ندخل بقى يا جماعه على الايه، على الفراخ المجمده اللي هي كرتون. ده طبعا باكتساب، بتاخديها اقل بكتير من سعرها الاصلي. هي بتكون 10 حبات يعني. ده ب176. بس طبعا الورقه الصفرا دي مش دي عرض مش اكتساب. هنا برضو عرض الكرتونه 165. هنا في عليها عرض اهوت يا جماعه، ديت 170. دي عرض الورقه الصفرا، دي عرض. خلاص اهوت سادية. طبعا الاسعار بتختلف على حسب وزن الدجاجه نفسها او الفرخه نفسها. يعني في 600 جرام، في 900، في 800، في 1100، في 1000. فعلشان كده انتوا شايفين شركه واحده فيها كذا سعر. كذا سعر ده على حسب وزن الفرخه نفسها. ده طبعا البسله حيات مجمده وبطاطس. ادي اسعار اهيت موجوده. خلاص. وطبعا خضار مشكل، وفي بسله وجزر بس، وفي ملوخيه ب4 ريال. تمام. ندخل بقى على الايه، على المبردات اللي انا قلت لك عليها، اللي هي الدجاج المبرد. ده بيكون افضل بكتير، اللي هو استعمال على طول، تاخديها وتطبخيها. دي كبده دجاج ب5 ريال. حلوه جدا. خلاص. ادي الدجاج المبرد اهوت. وفي طبعا بيبقى اطباق مقطعه للصدور، وفي اطباق تانية مقطعه اوراق، وفي اطباق مقطعه لهياكل الدجاجه كلها يعني. خلاص. بتبقى عليها عروض زي ما انت شايفه كده اهوت. اهوت صدور اهيت فوق اهيت. طبعا ده المنيو انا كنت صورته علشان انتوا تشوفوا العروض بتاعه اليوم اهيت، تقرأوها يعني وتشوفوا. دي زبدة طبعا يا جماعة، زبدة نادك، كانت ب24 ريال. هنا بقى الخضروات اهوت. طبعا بطاطا وعنب، بصل ب4.5. 4.95 يعني 5 ريال. موز طبعا، التفاح ب7 ريال. تمام. ندخل بقى على الايه، على البيض. حدث ولا حرج. طبعا البيض برضو دي شركات، وعلى حسب حجم البيضة. في يعني طبق بيض بيبقى البيضة فيه صغيرة، وفيه متوسطة، وفيه كبيرة. تمام. وأسعار متفاوتة على حسب مقدرة وإمكانية كل إنسان. ده 16.95 يعني، ده 17 ريال. ندخل بقى على الزبدة. دي بقى الحاجة اللي كانت جميلة جدا. ده الكيلو زبدة هالي ب7 ريال. طبعا الطبق ده على حسب الوزن. يعني الطبق اللي اخدته في ايدي ده كان على الكاشير كان ب4 ريال. بكده يا جماعة نكون خلصنا جولتنا في الوسيم. يا رب تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم أتمنى إن انتوا تشاركوني في القناة، وتعملوا اشتراك، وتفعلوا زر الجرس، وتحطوا لايك أرجوكم، علشان أبقى عرفت إن انتوا فعلا تفاعلتوا معايا في القناة. وتكتبوا لي في الكومنتات على أي حاجة انتوا نفسكم يعني تشوفوها، أو أعمل لكم ريفيو عليها بإذن الله.
واتمنى ان الجوله تكون عجبتكم، واشوفكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.